سموت بنور يضيء الدنا، فزال الظلام برب البشر. صفت في قدومك أوطاننا، وفاض النضال وطاب المقام، وجملت أرضا سكنت بها، ولولا الإله لمات الأثى. كسوت الوجود حياة الهدى، فتحيا النفوس بجود المطر. فضائل لم تجتمع بالورى، فأنت النبي إمام أغر. من كل قلبي أقول لك في ذكرى مولدك، أحبك يا رسول الله.